اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير.
اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير.